السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. في إطار البرد، الشتاء، الطقس بارد. في هذا الجو هذا يعني ما بين شهر 12 شهر واحد، يعني هاد 3 شهور ديال البرد بزاف ديال الناس يعانيو من واحد المشكل اللي ما كاينش اللي ما تدوش منه، الكحبة اولا السعال اولا الحلق ديالو تيتجرح اولا تيمشي الصوت اولا لي بومون اولا تيكون عنده الصدر ديالو عامر. يعني بزاف ديال الحوايج اللي اولا تحبس فيه النفس بقوه ما تيكون الصدر عامر. دونك السعال جاف، الحلق، لاسبيغاتور ما تكونش مزيانه. دونك هنايا جبت لكم واحد المكمل غذائي، هو عباره على سيرو مشروب مكمل غذائي وليس بدواء، مكمل غذائي وليس بدواء. بالنسبه لهذا المكمل الغذائي اللي بغيت نعطيكم وهو ابيكسول، هو مشروب للكحبه واللاغورج واللي بومون. تيصلح لنا بزاف. انا اشنو مكون بعدا من هاد ابيكسول باش نكون ونعطيكم فيه ديال لاديت وديال لونفون، شحال العمر ياخذوه وشحال ديال القياس ياخذوه وشكون الناس اللي ياخذوه ومناش نكون. هاد التفاصيل اكيد كلهم كنقولها لكم في لا فيديو. بالنسبه اللي بغيت نعطيكم وهو ابيكسول. دابا ولاو الناس تيجيو تيطلبوه ديريكت بلا ما نكونسيوه ليهم، ولاو يعني الناس تيبغيو شي حاجه طبيعيه. ولاو الناس دابا اكثريتهم ما بقاوش تيبغيو يعني السيرويات اللي فيهم. المهم ولاو بزاف الناس يعني ولا هاد التفكير عندنا انهم تياخذوا شي حاجه اللي تكون طبيعيه، اللي مكونه من ويل اسونسيال، مكونه من دي فيتامين، مكونه من حوايج طبيعيه. المكونات ديال هاد السيرو هذا وهو تيتكون من الويل اسونسيال ديال الكاليبتول، ديال الكاليبتوس، مكون من خليه نحل بروبوليس، مكون من زيوت اخرين اساسيه، مكون من لاسيد اسكوربيك، كذلك سوربات بوتاسيوم. قلنا الويل اسونسيال ديال الكاليبتوس، بزاف ديال لي ويل اللي هما طبيعيين، ليكستري غليسير يعني من مكونات طبيعيه. حاجه وحده اللي نقول لكم الناس اللي ما يستعملوش، الناس اللي عندهم حساسيه من خليه النحل او لا من العسل او لا من النحل او لا، المهم هاد الناس هادو ما يستعملوش، ما ياخذوش هاد السيرو هذا. غني البروبوليس كيف قلت لكم، الشيناسي، لا فيتامين سي، لوكاليبتوس، زيوت اساسيه اخرين. بالنسبه ليه تيتستعمل لنا لاش تيتستعمل لي بومون، يعني البلعم اولا كيف ما عرفتش كيفاش نقول لكم. الصدر الا كان عامر يستعمل لاغورج الا كانت ساش، القرجوطه الا كانت ناشفه، الا كان عندك الصوت تيمشي ليك اولا الصوت عيال ليك اولا البحباحه في الصوت ديالك اولا فاش تكون تتهضر تيكون ضربك البرد هنايا الحلق ديالك ضرك، يعني ما تقدرش تهضر بزاف، ما تقدرش تاسبيري مزيان. كذلك تيصلح لنا لوني، تينشف لنا النيوف الا كانوا سايلين. يعني عنده واحد التركيبه جد فعاله. ابيس لي فوا ديسبيراتور ادوسيت لاغورج. بالنسبه للوغو ديالو بوم ميال، فيه سيرو بوغ لادول وفيه لونفون. بالنسبه للثمن ديالو بجوجهم دايرين 79 درهم. انا نقول لكم الاستعمالات ديالهم بجوجهم. هانتوما يهدئ القصبات الهوائيه ويرطب الحنجره. كذلك الكحبه الا كانت عندنا يلاه باديه استعملوه ليها، ديال لي زونفون بنكهه الفريز، وهذا بوم ايميال. بالنسبه للوليدات الصغار انا نقول لكم العمر الناس تيستعملوه يعني من اقل من 4 سنين يمكن لهم يستعملوه. الوليدات الصغار يمكن لهم يستعملوه حتى 12 عام، من 12 عام عاد ديك الساعه يمكن لهم يستعملوه. ديال الكبار معلقه وحده صغيره 3 حتى 4 ديال المرات في النهار. الناس اللي قلت لكم عندهم حساسيه من خليه النحل ما ياخذوش، ما فيش مكونات يعني حافظه اولا مكونات اللي خايبه، في مكونات طبيعيه. قبل ما تستعملوه تشدوا القرعه هكا وتحركوها مزيان، عاد راكم تشربوه من السيرو. بالنسبه لي الا تفتح على شهر تيتحيد. كنتو بغيتو تاخذوا هذا بالنسبه للونفون قلت لكم الثمن ديالو حتى هو فيه تركيبه، فيه لا سيغولا، لا فيتامين سي، البروبوليس، يعني فيه مواد طبيعيه اللي تيساعدوا لنا. الوليد الا كانت فيه ديك الكحبه هكا تتكون عامره ما تيكونش عارف يخرج وتيكون القرجوطه نتاعو ناشفه ومجروحه والحلق عيان والصوت ما كاينش، انا تنصحكم بهذا ابيكسول.
بالنسبه قلت لكم منين حتى تيستعملوه الكبار كذلك من فوق 12 عام 12 عام يستعملوه الكبار معلقه 3 المرات حتى 4 ديال المرات في النهار. الا جيتو بغيتو تسولوني هذا راه حلو، يعني الناس اللي فيهم السكر راه ما كتبينش هنا بلا سكر باش انهم ياخذوه. ما يعني تشاوروا مع الطبيب ديالكم من احسن ما تاخذوش. بالنسبه للسيدات اللي حاملين ولا تيرجعوا هاد الناس انا هادو هاد السيدات ما تنهضرش عليهم نهائيا، ما يمكن لكم تاخذوا حتى حاجه الا ما رجعتوا للطبيب الرئيسي ديالكم او الدكتور الصيدلي ديالكم. حاجه اخرى، الناس اللي بيقولوا لي عندهم الناس اللي تيكون عندهم الحساسيه، يعني تيكون عندهم ديما عندهم ديك الكحبه ناشفه، ديما حيقهم ديما ديك الكحبه ناشفه وعندهم داك لاسبيغاتور، يعني التنفس تيكون عندهم صعيب. انا كنصحكم بعدا يعني تاخذوه راه غادي يعاونكم. شنو اخر؟ الوليدات الصغار يلاه باقي صغيورين والكحبه تشوفوا كي الوليد صغير دابا تلقاه باقي صغيور تمشي عليه تا هو ديروا ليه السيروم. الثمن ديالو قلت لكم 79 درهم، ولكن تيتحطف لنا في الثلاجه شهر فقط من بعد الفتح ديالو. غنقلب لكم الكاميرا باش انني نوريه لكم. ها هما كيف وريتهم لكم ديريكت. هذا ابيكسول اديلت، هذا ديال الكبار، وهذا لونفون هذا ديال الوليدات الصغار. وحاجه اخرى ما عرفت كنبغي نقول لكم شي حاجه ونسيت. حاجه اخرى بالنسبه للوليدات يعني اللي تحت من عام، اللي تحت من عامين، هذوك الوليدات الا شفتوا فيهم الكحبه، هذه نصيحه صيدلانيه، الا شفتوا فيهم الكحبه قاصحه طلعه مع سخانه تسمعوا التخرخير في الصدر، البيبي كيكون تيرضع وتيتخنق، هاد الحاله هادي ما تبقاوش هالقويلبات فليو اعطيني سيرو ديال الكحبه، ها لا يعطيني هذا، ها شربي الزيت، ها شربي الثومه، ها شربي هذا. لا الله يرضى عليكم، خص هاد الوقت يمشي البيبي للبيدياتر، حيت الا كان الصداع عامر ليه تيخصو يدير ليه حصه ديال الكينيستيغابي، يعني يدير ليه ترويض طبي باش انه يخوي ليه الصدر ديالو. الا بقى ليه الصدر عامر هكاك راه ما مصلحش للبيبي ديالكم وما مصلحش انكم وبعدا ملي تكون سخانه والكحبه الطبيب، هذيك الطبيب تيكون عندنا التهاب الطبيب. وما تجيوش راسكم تبداو تاخذوا لي زونتيبيوتيك للوليدات الصغار تحت من عامين بزاف وحتى الفوق من عامين. انا تنشوف شي وحدين ليله يلا الله يهديهم وصافي تيجي تيقول لك ولدي مريض عطيني لا عطيني لونتيبيوتيك، عطيني السيرول تيتخلط بالماء، لا لا الله يعطيكم الستر ديما خليو لونتيبيوتيك توصفوا لكم الطبيب. لونتيبيوتيك هو الاخر، نبداو العلاج في البديات ديال المرض. يعني يلا حسينا بداك الوليد ولا ديك البنيته بضربها البرد، كاينين دي ساشي، كاينين قويلبات، كاينين سيرويات ديال تخفيض الحراره، كاينين سيرويات عاديه اللي تيتعطيو ديال الكحبه، كاينين سيرويات طبيعيه نبداو ليهم بهم. ولكن كيف يلا تبداو ملي نشوفوا الحاله تفاقمت دونك ديك الساعه تيخصنا الطبيب. دونك هادشي اللي غادي نقول لكم، انا غادي نخلي لكم السيرويات في الاول ديال لا فيديو، اكيد غادي ينفعكم ان شاء الله. السيرويات راه يمكن تعطيوهم للوليدات يعني من زياده نص معلقه فقط، ومنين يديروا ديك عامين تعطيهم معلقه صغيره 3 ديال المرات في النهار. هادشي اللي غادي نقول لكم. الناس اللي عندهم السكر تقول لي اللي الطونسيون ولا عنده امراض القلب او لا، هذا بالعكس راه السيرويات طبيعيين راه مزيان ليه وحسن ليه، هو حلو هادشي اللي كاين. دمتم في رعايه الله وحفظه. نتمنى لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم، ابوني اللي باقي ما ديرش ابوني يدير ابوني. مزيد من الدعم، كنتمنى تبارطاجيو لي الفيديو ديالي عند صحابكم وعند احبابكم، وتبارطاجيو لي المعلومات ديالي سواء اللي تنحط في اليوتيوب، يعني تبارطاجيو لي الفيديو في اليوتيوب. والناس اللي باقي ما متبعينيش في الانستغرام دخلوا عندي الانستغرام نوال فارماسي كوزميتيك، راني تنزل دي فيديو قصار وكذلك تنتواصل مع الناس عبر الانستغرام. دمتم في رعايه الله وحفظه، ولا فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.